اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله جايلكم الفيديو ده متضمن كذا حاجه. يعني نطلع من المشمش كذا وصفه. انا طبعا بروح عند بتاع الفاكهه، اجيب المشمشيه الطريه. احاول اجيب على قد ما اقدر المشمش يبقى زي بعضه، مش واحده ناشفه واحده طريه، لا زي بعضه. طبعا وانا بشتري المشمشيه افتح كذا واحده. يعني مش يعني افتح واحده الاقيها فيها، لا افتح كذا واحده عشان اطمن ان لان موسم المشمش ده بيبقى فيه مش مدود من جواه، فخلي بالك. وبعد كده باخده اغسله كويس واصفيه، وبعد كده بقطعه. يعني ممكن تقطعه نصين، انا هنا تشيل البذره، هنا قطعتها كذا حته لانه كان طري، قطعته كذا حته معاه. وكده كده لو سبتها نصين هتستوي تتهرس معاكي مع النار. بعد كده بنزل بالسكر. السكر ده حسب الرغبه، حسب ما انت عايزاه، سكر وزياده عادي حسب دي رغبتك انت. بحط السكر واسيبه حوالي ربع ساعه كده، ايه، يحاول ينزل المية شوية معايا، ينزل ميته. بعد كده برفعه ايه على النار، وبعد كده بغطيه. يعني بكون مغطيه طول ما هو على النار، مغطيه بس بوطي النار. يعني اول ما يبتدي ياخد معايا غلوتين تلاتة كده، اول ما بحس ان ميته نزلت كده وبيعمل كده، بروح موطي إيه عليه. وطبعا كل شويه اقلب فيه، احاول اقلب فيه عشان الحله ما تتلسعش مني. موطيه وبقلب، يعني باجي ابص عليه كل شويه كده واروح مقلباه. هنا معايا كده شفتي دي كده. لو زودنا السكر شويه تبقى معانا مربى، يبقى طلعنا كده باول في حاجه ايه، مربى. لو انا عايزه ايه زودت السكر بتاعها شويه هيبقى ايه مربى. يعني انا كيلو السكر، كيلو المشمش باخد معاني ربع كيلو سكر لو عايزه اعمل مربى معايا. بعد كده بهرسها. ما عندكيش هاند بلندر ممكن بالخلاط تهرسيها كويس. ممكن تبقى كده برضو، اعملها كده ايه مربى ايه بوري كده، ايه هرسناها. بعد ما يعني اعملها افرمها جامد كده كويس، بصفيها. انا هنا ما صفيتهاش لاني هرستها كويس، فانت ممكن عايزه تصفي صفي. شفتي كده بمسكهولك بوريهولك كده كده السم كده. ممكن اعمله قمر الدين اللي احنا بنشتريه مجفف في رمضان ده. اروح جايبه صاج، وحط عليه ورقه زبده، واروح منزله عليه الخليط ده، واسيبه ايه في الشمس لغايه ما يجف. يبقى كده معايا ايه، قمر الدين اللي هو المجفف اللي بنشتريه في رمضان. يبقى كده طلعنا كده. دي تاني حاجة ممكن نعملها ايه من المشمش. نرجع بقى للايه للوصفة بتاعت النهاردة بقى، نعمل الوصفة التالتة بقى بتاعتنا، دي الوصفة اللي هنعملها اساسا. هنا انا بعد ما بنزل عليه هنا بقى ايه، عايزة اعمل مهلبية مشمش او قمر الدين. بنزل عليه هنا بكوبايتين مية. يعني انا هنا الكيلو نزلت عليه بكوبايتين مية، وحسب ما انت عايزة، بس انا بحبه بيبقى سميك شوية. نزلت هنا، وبعد كده يا ستي بننزل ايه بالسكر بتاعنا. يعني انا كنت حاطه سكر في الاول، بس انا حسيت ان السكر مش كفايه حسب ما انا عايزه، فزودته انا حبه سكر. وارجع اقولك سكرك حسب الرغبه بتاعتك. وبعد كده بقلبه كويس طول ما هو على النار، بقلب كويس ما بدوش فرصه عشان ما يلسعش مني. وشفتي كده ممكن برضو تخزنيه في اكياس عصير. ممكن تشيليه كده، عبيه في اكياس، يعني سيبه يبرد كده وعبيه في اكياس واشيله ايه كعصير قمر الدين في رمضان. او ممكن تعبيه في ازايز، ويكون ازايز كويسه كده، وتحطها في التلاجة. ماشي. وبعد كده يا ستي نزلت هنا بالفانيليا، حاطه هنا كيسين فانيليا، و... واقلبها طبعا كويس عشان الفانيليا تمتزج فيها كويس. وبعد كده بروح ايه وممكن تشيليه لو عايزه تعملي قمر الدين برضو بالفانيليا، برضو كده برضو تشيليه بيه. بروح بقى يا ستي نازله هنا بنشا، عندي حوالي 5 معالق نشا كبار حراميين. بروح نازله بيهم بقى عاملاهم، بروح مدوبه النشا في ميه الاول ونازله عليهم. لما بنزل بالنشا هنا بحاول بوطن خالص، بقعد اقلب فيها خالص لغايه ما النشا تستوي معايا. يعني انا ممكن تتقل منك بسرعه وتحسي لا لازم النشا تحسي انها شفافه كده. اللون الابيض بتاع النشا ده تحول لشفاف، بحس بقى ان هي استوت، ابتدت تتقل كده واستوت. بفضل معاها اقلب طول ما هي النشا فيها، لازم افضل اقلب عشان مش تتكتل في حته وحته لا. فلازم ايه متعملش معاكي كتل. افضل اقلبها. شفتي السمك بتاعها بقى قد ايه، وبقت لونها شفاف، اللون الابيض اتحول لشفاف. كده بعرف ان هي استوت.
بصي بقلبها على النار هاديه لغايه استوت. بصي ماسك القوام بتاعها عامل ازاي، بقت قوامها ايه، تقيل اهو كده، مهلبيه قمر الدين. يبقى احنا هنا في الفيديو عملنا كذا حاجه، يعني احنا في موسم المشمش وانتهزها فرصه واملي بيتك خير. بصي يا ستي اهو كده، يعني كده على الغرف بقى خلاص. ابتدي ايه اغرفها. انا بصي انا خليتها وريتها لك برضو لغايه ايه ما اتاكدت خالص ان النشا استوت معايا، وبعد كده بغرفها اهو. غرفتها هنا واسيبها بقى ايه لما شوف البخار لسه بيطلع منها، اسيبها بقى لما بتبرد معايا، وبعد ما تبرد ممكن اشيلها في التلاجة. بشيلها في التلاجة بعد ايه ما بتبرد معايا. عايزه اوريكي القوام بتاعها عامل ازاي، وكمان ما بردتش كمان يعني. بصي قمر الدين، قمر الدين ايه والله، جميله جربوها، تحفه تحفه. تحسي ان تاكلي مش بيور كده، حاجه تحفه يعني. وطعم المشمش بتاع قمر الدين بتاع زمان يعني حاجه تحفه قوي. لان والله انا ما كنتش مقتنعه باللي بشتريه في رمضان ده، مش مقتنعه بيه خالص. جربوها تعجبكم. وقلت لكم عندكم ممكن تعملوا قمر الدين، تعملوا مربى، تعملوا عصير مشمش وتشيليه مفرز في التلاجة في اكياس. حاجات كتير. لو عجبك الفيديو مش تنسي اللايك والشير. مع السلامه.